سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا أشهد أن عليا أمير المؤمنين وأبناء المعصومين حجج الله على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على Allah